نظر محمد وبدر محمد نظر محمد وفكر محمد فقر محمد وشكر محمد غسل محمد وفقر محمد وجه محمد وبدر محمد نظر محمد وغسل فكر فقر بدل حضر بدر محمد اللهم صل على محمد عدالة محمد إقامة محمد أمامة محمد إمامة محمد صداقة محمد خطابة محمد صدارة محمد سخاوة محمد عدالة محمد وشجاعة محمد لمة محمد وجمة محمد ملة محمد وملة محمد أزواجك يا محمد أنوارك يا محمد أقوالك يا محمد أحوالك يا محمد